الاخوت والخواتات، مرحبا ومرحبا باي مسلم او بشري كان في اي مكان وزمان. خلينا نعيشوا مع هذا النابغة المغربي اللي معلم غياس. على بركة الله الخوت، اولا خلينا نصليو على الحبيب عليه افضل الصلاة والسلام. زيد هنا سيدي، دابا جبنا هاد الطولة سيدي غيصنع منها واحد الدائرة. حنا راه كنتكلموا على مغربي نابغه غياس في هادشي ديال المواكن ديال العصارات ديال الاملو. وحتى حنا راه معنا نابغه السيدة، ولا طبق على المثال électro حداد، électromécanique، électricien، و électro تحجر بلاتي. وحتى راه حنا معنا نابغه. شو دابا هاد جاب هاد البراكيطه فيكسا فيها هاد la moule، وهذيك الرحه ديال الحجر راه كيدير بها دوك السواقي ب la moule باش ملي يعصر الزيت وداك املو يدوز منه. وحتى رحنا مع غياز هاسي. شوف شوف هذا زيد يحفرها من الوسط، هذه ما وريناش كاع، ما عرفناش كيفاش تحفرها. زيد هنا يلاه كمل لي ديك الطولة، دابا غيقطع هذيك اسيدي وعاد ينتقل لديك التفصالات والحجر. وحتى راه عيصنا واحد الماكينة زعما راه تحفة، زعما تخليها ديكور ما بغاش تخدم بها كاع. شوف اسيدي الحجر ندا، يلاه جيب لي ديك الطولة، دابا غيدور على ديك الكباري ديال وحتى رحنا مع نابغه. وحتى اجي يقول انا غياز، معلم سقال في هادشي ديال العصارات ديال ملوتات العباسي، تاجي يقول انا معلم. يلا زيد هنا سيدي هاكاك الحاج مصطفى سيتي الغدا عاد تكون جاهزة الماكينة. زيد هنا سيدي هاكاك. شوف دابا عرفتي اش كيصايب دابا؟ كيصايب لنا سيدي واحد ال fiche يماه اللي غيعصرنا داك املو، ولكن داك الشيء راه عندهم مغيزه معلم. يجيب قطيب ها هو اللي كتشوفوا به قدامكم، وغيبدا يلحم به وحده بوحده باش دوز على داك ياملو املو. حتى ما كترجع تثبت مع ناسي. وترى المعلم كيزرب، راه حنا معنا بغا غياز طيارة، حنا غادي مشاورين مع سير هنين انت تابعنا هنا. زيد هنا سيدي، شوف سيدي هذا سيدي هو ال fiche، ال vis سمحوا لي قلت لك هكا ترجع انت راك مزيكزاك، انت راه خاصك شي طورنوفيس. زيد هنا سيدي، شوفوا الخوت ديال جرعة معلومات، ما تتبعوش هاد جرعة معلومات راه مزنزن بعض المرات. لو بغيتو تاكدوا من المعلومات 100% سيروا تبعوا السيد في قناته، راه يشرح بالتفصيل داكشي باش تعرفوا شمن مواد مصنوعة هاد الاله وكيفاش يصايبها والاسعار ديالها، وتعرفوا جميع المعلومات من عند الشخص بنفسه كاع. دابا انت دايرنا فيها ابو العريف، رانا كنهضر غير بالمروكي باش كنهضر بالدمياطي. حيد دوز هنا سيدي هكاك، جيب هاد الرونديله سيدي. هذا باش غيدير شي رونديله مع رونديله كيفرقهم سيدي وكيلصقهم مع داك القطيب. حنا مالنا غياز سيدي تلعب ولا يا معلم هكاك اخويا. يلاه زيد هنا لحم ليا هنا، هاكشي خصو يكون مغيز. الرونديلات راه ماشي رونديلات عاديين، لحم انا سيدي هكا. اشو عنده السوميه يا سيدي تلعب داك الشيء راه matériel. خلينا ما نلعب، تعال يقول انا عندي كراج قاد مقدود جاهز مجهوز. زيد هنا سيدي لحم هنا سيدي هكا، داك الشيء خصو يكون مغيز زعما راه ماشي، راه خصو داك الشيء يكون صحيح. راه الرونديلات راه ماشي معدن صحيح، يعني مهندين، ماشي رونديلات ديال العشرة ولا رونديلات ديال القصدير عاد دورهم يمشيو. هذا راه هو كلشي. الا في كانش هذا مغيز راه ما غيعصر لك، ما غيطحن لك لا املو، ما يخرج لك لا زيت لا هم يحزنون. زيد هنا سيدي غير جوج دويرات ماشي زعما كثر. دخل سيدي هنا، جات هي هذيك روام كتبقى تدور وكتدخل سيدي املو في ديك الثقبه كما كيورينا هو، وكدور هي وكتعصر. هي يلا دوز للمرحلة الثانية، ها الصندوق ناضي كلشي ناضي. يلا سيدي بدا لي في électromécanique électricien. شوف كلشي حتى هنا مع دمار السي. خلينا من اللعب راه باش كنت داير هادشي خص تكون عندك خبره و expérience، والسيد راه طاب تا هو بحال الحربة راه طلبت منه وقت باش تعلم هادشي هذا، راه ماشي عاجي يتعلم. والله الخوت بحال دابا هاد المعلم بارك الله فيه كيفهم في هادشي ديال الضوء والتريسيان والمواكن ديال المعصرات. حنا عارفين بان شجرة اللوز كاينه غير في المغرب، يقدر مثلا يصنع هاد المنتوج يتباع في المغرب، ولكن الخوت راه 100% بارك الله فيه عنده معلومات اخرين، عنده افكار اخرى، عنده برامج اخرى، ولكن الامكانيات اللي غتساعدو ما كايناش. علاش ما كاينش تمويل او شي صندوق اللي كيساعد هاد المهنيين المغاربة مساكن، وما كاينش هذوك الفلوس كيخافوا على الارزاق ديالهم، كيمشيو على دوك المشاريع المضمونه. تيقول انا نحط فلوسي في مشروع ينجح، ولا ما تيمشي يشري فيلا ولا يحطها في البنكه ويهني راسو، ويخليو هاد الصنايعين مساكن محدودين غير في هاد الكواراج، ما يزيدش القدام كاع، وحتى البلاد ما تزيدش القدام. هو راه كان كيفكر راه هاد الاستثمارات اللي كتادي لهاد الاختراعات بحال هكا واللي كتصدر لبرا راه كتعود على البلاد بالعملة الصعبة اللي كتخليه هو غنى ولاباس عليه اكثر من الفلوس اللي حاط في البنكه او شاري بها فيلا او داير بها شي مشروع مثلا اللي كيقول هو رانا غنربح به. والله الخوت واقعنا المر هو هذا. ها المسائل ضاعت، ها الصباغه يا تا معلمي تا غيازات. زيد هنا اجي وقول انا مفكر نابغه في هادشي ديال المواكن والعصارات، واسي فكرة مفيدة لا جملة مفيدة. تعال هنا موجودة خجرت معلومات. لهذا اقول يا اخوان، يقال كانت قرية مغمورة بأهلها بالغنى مغمورة، فنضب النبع ومات الزرع وغلب الحزن وسال الدمع، فقالت الشيوخ للشبان الأمر سهل وهو في الإمكان، نقيم سدا فيه نحفظ المطر ومنه نروي زرعنا على القدر، فاستحسنوا مقالهم جميعا ونهضوا لشغلهم سريعا، فأينعت حقولهم بالكذ وغرد الشلال فوق السد. شوف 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 شوف، معلم غير بلاتي، هذا راه ماشي شعر السي، هذا راه حكاية ياك. واخا اسمع هادي يا سيدي. لسنا مجبرين على تبرير المواقف لمن يسيء الظن بنا، من يعرفنا جميعا يفهمنا جيدا، فالعين تكذب نفسها ان احبت، والاذن تصدق الغير ان كرهت. كاين ناس حايبين كذبوا الله. شوف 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 اخويا، ها المسائل، ها الدمار، ها التغياس، ها المعقول. شوف دابا سيدي يحطنا املو وغادي يوريكم الماكينة كيفاش كتعصر. اجي يقول انا نابغه، وتاجي يقول انا مخترع، فاهم اسي. معلم غياس بارك الله فيك، خلينا نشوفو كيخدم اسيدي. اعطاه الله الصحة الخوت. انا كيعجبوني خوتي المغاربة ملي كيديروا شي محتوى بحال هكا، كيكونوا صناعية معلمين زعما، تنحس بواحد الفرحة غريبة سبحان الله العظيم. وهذا الشيء راه عادي، راه اي مغربي راه يحس بهذا الاحساس يعني. شوفوا الخوت، هذا هو الشكل ديالها النهائي. يا دمار يا وتاجي يقول انا فنان، تحطها تحفة كاع لا بغيتش تخدم بها الزيت داكشي. ايوا الخوت الفيديو وصل للنهاية ديالو، نتمنى من الله تكونوا استمتعتوا معنا كما العادة. ما تنساوش partage وفرقوا لي دوك اللايكات، ونشوفكم فيديو جديد. أحبكم في الله، السلام عليكم.